قرباع. كوجيما هذا العابه سابقه وقتها مثل جير وسناتشر، مع انهم مو من افضل الالعاب بس يبقون سابقين وقتهم. مثل جير بالذات تقدر تقول انها بدت نوع العاب جديد، العاب التخفي. وعلى بلاي ستيشن 1 مثل جير سوليد كانت صدمه ان لعبه بهالفتره فيها قصه بهالحجم ومشاهد بهالمستوى. كوجيما مطور العاب اسطوره على الاشياء اللي سواها بتاريخه، بس مو معناها كل شيء يسويه كامل. اكبر مشكله اشوفها فيه انه متاثر بالافلام بزياده. يعني مثلا سناتشر عباره عن بليد رانر لو كانت لعبه. اللي يخلي التاثير الزايد بالافلام سلبيه انه مرات يحط مشاهد طويله تخرب على اللعب، او مرات يكتب قصه كبيره وتكمل تكبر وتكبر وتكبر بعدين تنتهي بطريقه خايسه نفس سناتشر، او ما تنتهي كلش نفس مثل جير. بس يمكن السبب هني كونامي. وعلى طاري كونامي، اخر لعبه من كوجيما ذا فانتوم بين مع انها كانت ناقصه طلعت حيل حلوه، لان من احلى الاشياء بسلسله مثل جير هو اللعب. اللي هم من كوجيما ما كان تركيزه بس على قصص، كان يحط لعب يساعد هالقصص مع افكار تصدم مثل سايكو مانتس، ما اقدر انساه. ما قاعد اقلل من اللي اشتغلوا معاه، بس هو كاتب ومخرج ومصمم ومنتج كل شيء بيده. فلما كوجيما يترك كونامي وتصير عنده حرية كاملة اكيد بيكون شيء اسطوري، صح؟ Hello everyone, I'm back. ايه حلو كوجيما رجع، ورنا شنو عندك. Why are we still here? كل مرة يورينا ديث ستراندينج وانا ما ادري شنو الحلو فيها. كل اللي شفته مشي ورا مشي ورا مشي، بعدين تباري بوس خايس. بس تذكرت ان اول تريلر كان نورمان ريدس متفسخ، بعدين شفته يبول، فقلت يمكن تكون حلوة. شنو هذا؟ ديث ستراندينج. احداث ديث ستراندينج تكون بعالم منتهي وفي وايد اشياء غريبه، اشباح، مطر يكبرك، حشرات تنوكل، حوار خايس. هالشخصيات موجودين كأنهم ويكيبيديا بس النسخه الخايسه، لان يشرحون اشياء البطل يعرفها. قاعد تقول له ان المطر يسرع الوقت، زين هو يدري، ليش تقولي له شيء يعرفه؟ هذا بس بالبداية ترى، بعدين عندي كلام ثاني عن الحوار. بنفس الوقت كان في جزء من هالمشهد صامت والصراحة حلو، يبين لك التصرف اللي يسوونه الناس مع الأشباح هذيلا اسمهم بيتيز، وبين ان المطر يسرع الوقت بطريقة اخراجها وتصويرها حلو. حتى بعد في مشهد واحد يتعلق بعدين يذبح نفسه مع اصوات وموسيقى مضبوطة. حسافة ان التركيز مو على هالمشاهد اللي ممكن ان تكون القاء قصة بطريقة حلوة احسن من واحد يشرح لك. بس للأسف بعد على طول شنو يصير؟ واحد يشرح لك. انا فاهم ليش الحوار كذي والتركيز على هالحوار كبير، لان كمية الافكار الغريبة الموجودة في القصة تحتاج الشرح. لو ما شرحت ما راح تدري ايش قاعد يصير. وفي حل ابسط، لا تحط كل هالافكار الغريبة، لا تاخذ كل شيء براسك غريب وتحطه كله بلعبة واحدة، او خلي الافكار ابسط بس عشان نخلص الشرح ونقدر ندش بالقصة، نقدر نعيش مع الشخصيات. بس اللي صاير شرح بعدين تمشي، بعدين شرح بعدين تمشي، بعدين شرح وانت قاعد تمشي، بعدين شو اللي قاعد يصير؟ ليش الصورة قاعد تبعد؟ ليش اشتغلت اغنية؟ اي مرات وانت تمشي فجأة تشتغل اغاني. اتوقع كوجيما يدري ايش كثر اللعبة مملة فقال حطوا اغاني نونسهم، لان اللعبة اكيد ما راح يونسهم. ما ادري اذا الفكرة من هالاغاني اني اتأثر معاها نفس اللحظة المعروفة من Red Dead Redemption 2، بس ما قاعد يصير هالشيء لان توي بادي اللعبة شلون بحس باي شيء. المهم ان بعد هالاغنية نرجع نكمل اللعبة، اسف اقصد نكمل الفيلم. يشتغل مشهد طويل ورا مشهد طويل، يعني ما ادري كوجيما اذا تبي تسوي فيلم روح سوي فيلم. اوه لحظة هالشيء قاعد يصير صدق. تبقى المشاهد الصامتة حلوة، بس هذه ما صارت الا بالبداية وبعدين صارت بعد 15 ساعة، وهذه مشكلة ثانية باللعبة. القصة فيها ترتيب غريب، مرات تصير احداث بسرعة ومرات القصة ما تتحرك. في شخصيتين يطلعون بالبداية ما شفتهم مرة ثانية الا بعد 10 ساعات. اول 3 ساعات مشاهد شطولها
بعدين فجأة هالمشاهد توقف، يصير الحوار من هولوجرامز او بالصوت وانت توصل اغراض، وهني الحوار كله سام سوي هالشيء، سام روح هالمكان، سام تعال هني، ويبقى الوضع على هالحالة 10 ساعات ما تتحرك القصة. وبعد كل ما تلعب كل ما يزيد الحوار المتكرر. مثلا هذا اسمه هارتمان، بمشهد طويل يقول لي انه يموت كل 21 دقيقة بعدين يرجع من الموت، وشرح لي كل شيء بالتفصيل. واول ما خلص المشهد يدق علي واحد ثاني يقول لي ترى هارتمان يموت كل 21 دقيقة، ويشرح لي نفس السالفة مرة ثانية. For 21 minutes he was in a state of cardiopulmonary arrest. ادري توا قال لي ما مداني انسى. الصراحه الحوار مو مشكله جديده عند كوجيما، بس ولا مره وصل هالخياس. واللي يغطي على الحوار بمثلا متل جير انه في شخصيات حلوه، بس بديث ستراندنج عيب اسمي هالناس شخصيات. البطل ما عنده شخصيه، يسولفون معاه مده طويله وهو كانه صنم. باقي الشخصيات عباره عن اسم وشيء واحد يسوونه على اسمهم. هذا رجل القلب اللي قلبه يموت. هذه فراجايل اللي كل مره تقول جملتها الغثيثه. Because I'm fragile, but I'm not that fragile. هي اللعبة مقسمة على حلقات، والحلقة الثالثة هي أخيس شيء، بس تسوي مهمات توصيل بدون ولا شيء ثاني. هالقصة ضايعة مو مرتبة عدل، مشاهد ورا بعض بعدين تختفي وبعدين ترجع، وفجأة يطلعون شخصيات ناسيهم من بداية اللعبة، كنا كل واحد يوقف عليه الزمن لما اللعبة تتذكره ويطلع لك فجأة. ودي أعرف بشنو كان يفكر كوجيما لما كتب هالقصة. اوكي الحين فهمت. عاد حسافة في اشياء تصير بهالقصة تبدا من النص تكون حلوة، بس ما اقدر اتفاعل معاها من خياس الشخصيات. واحد زعلان وقاعد يبكي وانا اقول ودي لو اهتم، بس ما احس اني اعرفك. هي قصص كل شخصية بروح زينة، بس هالقصص صارت وخلصت وهم يقولونها لك، وهذا اللي يزعل ان في اشياء حلوة بس بتقعد 15 ساعة لما توصل لهم، وهم لما توصل لهم ما يكونون بالمستوى الكافي، والسبب يكون من القاء قصة ولا حوار ولا شخصيات. فيبقى الامل على اللعب اللي هو توصيل. هذه مو نكتة، هذا الصج، شغلتك انك توصل. الصراحة تطبيق فكرة المشي وتوصيل الأغراض حلو، لازم ترتب ثقل الأغراض وراح تحس بالوزن وانت تمشي، والأرض لها تأثير على سرعتك، تصير أسرع لما تنزل بس ممكن تطيح، وتصير أبطأ لما تصعد، وتحاول تعرف متى تركض ومتى تمشي عشان ما تطيح. بس إذا تركض وانت ثقيل تحتاج توازن نفسك أكثر، لما تضغط L2 توازن يسار، ولما تضغط R2 توازن يمين، وL2 و R2 مع بعض عشان تمسك الأغراض، بس هالشيء يبطئك وما يسمح لك تستعمل السحة. هالفكرة مميزة وتطبيقها حلو، بس المشكلة ان نفسها من البداية للنهاية بلعبة مدتها 40 ساعة. مع الوقت تقدر تركب سيكل وسيارة يسهلون التوصيل، بس كل اللي يصير ان اللعبة تتحول من فكرة مشي متميزة للعبة سيارات خايسة، لان السياقة خايسة. وبعد تقدر تلبس اشياء تسرعك او تزيد توازنك، وهني يصير الوضع شغل روح وارجع بدون فكرة التوازن، بس امشوا خلاص. ومرات احتاج اوقف عند جنريتر عشان اشحن لبسي او مركبتي، لان ظاهر الروحة والرجعة مو شغل كفاية. فكل اللي اشوفه ان المساعدات هذه عكس فكرة اللعبة. يمكن تقول اذا المركبات واللبس يخربون متعة فكرة المشي والتوازن لا تستعملهم، وانا اقول لك صح كلامك لو كانت اللعبة عجبتني، بس هاللعبة مو عجبتني، فراح استعمل اي شيء عشان اخلصها بسرعة. واكبر سبب يخلي اللعب خايس هي المهمات. هذه صدق لعبة توصيل، وكل المهمات توصيل، عشان كذي اقول لك ما تنفع حق 40 ساعة. كل مهمة اسويها ابي اخلصها بس عشان اخلص المهمة، عارف؟ يصير عندها الصح، ما قاعد استمتع ولا شيء بالمهمة. روح وارجع بنفس الطريق مو شيء حلو. لا تشوف هاللعب وتستانس عبالك في تنويع، لا هذه الاماكن تنتقل لها حق فترة قصيرة بالقصة، وكل اللي تسويه انك تمشي صيدة، بعدين تباري بوس يتكرر نفسه اكثر من مرة. الباقي كله توصيل وبس. حتى الاشياء الجانبية عبارة عن توصيل زيادة. تقدر تاخذ اغراض تلقاها بالارض وتوصلها، او تسوي مهمات جانبية مع الاساسية اللي هم تعطيك اغراض زيادة، بس فايدتها حيل ضعيفة مقارنة بالوزن اللي راح تزيده على نفسك. فنصيحة اسحب عليهم. ومرات اللعبة تطلع اعذار عشان تمطط زيادة. بعض الاماكن اللي توصل لها اغراض يكون فيها ناس زعلانين، ما يخلونك تستعمل مكانهم الا اذا وصلت لهم اغراض ثانية من مكان بعيد، بعدين ترجع لهم عشان تودي لهم الاغراض اللي انت من البداية تبي تساعدهم فيها. ليش زعلانين؟ ولا في مرة ياخذون منك البيبي ويقول لك سو مهمات بعدين ارجع لك اياه. ليش؟ عطني اياه، صلحه وعطني اياه. ليش تسوي كذي؟ بطريقك في شيء يسهل عليك العذاب، وهي مساعدات الناس بالنت. اللي يصير ان اللي يبني شيء مثل جسر او سلم يطلع عند لاعبين غيره، واللي انت تسويه هم يطلع حق غيرك، وتقدر تعطي لايكات وتجمع لايكات، يعني
تعيش حلم اليوتيوبر. بس الصراحة فكرة المساعدة بهاللعبة غبية، تضيف عشوائية بعالم أصلا فاضي وتشجع الاعتماد على الحظ. صار أي شيء ألقاه ما له قيمة، لأن أدري إني أقدر أعتمد على مساعدات الناس الموجودة بكل مكان. أقدر أجمع موارد وأسوي كرافتنج، بس ليش بسوي كذي؟ إذا في شير لوكر بنفس مكان الكرافتنج لو تضغط عليه تلقى ايتمز ببلاش الناس حاطينها، فما تحتاج تتعب نفسك. اقدر ابني جسر واحط سلم، بس ليش اشيل معاي اغراض اذا اقدر القى هالاشياء الناس مسوينها؟ يمكن تقول اوكي المساعدة مو عاجبتك العبها اوفلاين، وانا بقول لك نفس الكلام اللي قلته عن المركبة واللبس، وهو ان اللعبة مو عاجبتني فراح استعمل اي شيء عشان اخلصها بسرعة. وانت تمشي ممكن ينزل مطر ويطلعون اشباح اسمهم بيتيز، هني يصير الوضع شوية رعب لانه ما تشوفهم، لازم ما تطلع اصوات وتكتم نفسك لما تقرب عندهم وتسمع صوتهم عدل وتشوف هالشيء اللي يبين لك هم وين. لما تكتم نفسك تسمع اصوات قلب تزيد كل ما نفسك بيخلص، والكنترولر يهتز، والبيبي مرات يبكي يخوف اكثر. بس عادي اذا خفت حيل تقدر تبول عليهم. جد هالشي ينحشهم. الوضع مع البيتيز مضبوط ومرعب، اول مرة وثاني مرة وثالث مرة وبس. بعدها كل مرة يطلعون اقول والله الاذية رجعوا، لأن قاعد اسوي نفس الشيء بالضبط، وهو اني اركز على هذا بعدين اكتم نفسي لما اقرب عندهم. نفس سالفة المشي والتوازن، هذه فكرة حلوة بس مو حق 40 ساعة، وهم هالفكرة على النص تخترب زيادة، يصير انك تقدر تذبح البيتيز بدال لا ادش بجو رعب واوخر عنهم صرت اروح لهم عشان اذبحهم. كذي اختربت الفكرة. يا اخي هاللعبة غريبة، تحط افكار بالبداية احس انها ممكن تكون حلوة بس بعدين تخترب، يا انها ما تنفع حق 40 ساعة او ان تدش افكار ثانية عكسها بالضبط. ولما اسوي شيء غير عن هالاشياء تكون فكرة خايسة من البداية، مثل التخفي. ايه هاللعبة فيها تخفي، مرات تلقى عمال بلدية يشوفونك لو مو منخش وينبهون ربعهم، هذول تقدر تروح وراهم وتخنقهم بالحبل وبس. هذا هو التخفي، تنخش وتستعمل الحبل. فاوكي التخفي خايس، تقدر تسحب عليه وتطقهم على طول، وعشان تطقهم لازم تمر بخطوات. اول خطوة اضغط مربع، بس خلاص فزت. يجون 3 بنفس الوقت معاهم اسلحة، بس اضغط مربع مسخرهم كلهم. الصراحة عشان ما اظلمها تقدر تاخذ اغراض اللي تطقهم وتكسرهم بغيرهم، بس كل اللي تسويه انك تنهي الطق بسرعة، ما في شيء اعمق. Death Stranding لعبة توصيل مميزة حتى لو انها مملة حق مدتها، بس لعبة تخفي خايسة، ولعبة طق خايسة، ولعبة شوتر خايسة. اي Death Stranding فيها شوتينج، الاسلحة شنهم ما لهم وزن، حتى الشotgun ما احس فيه، كأنك قاعد تطق مسدس ماي. التخفي والشوتينج هني خلوني اسأل نفسي، اكيد هذا كوجيما نفسه اللي مسوي The Phantom Pain؟ انا ما كنت ابي اقارن بين اللعبتين، بس لما جربت الشوتينج والتخفي هني ما اقدر ما اقارن، قاعد اقول وين راح هالانسان؟ والبوسز سالفة ثانية، انا ما ادري اذا اقدر اسميهم بوسز، كل بوس تطقه بنفس الطريقه مده طويله لما يموت. حتى عند البوس يعطونك اسلحه فتقعد تاخذ اسلحه وتخلصها عليه وترجع تاخذ وتخلص وتاخذ، ما في تصميم حق المكان، ما في فكره حق البوس، بس طق وخلاص. وفي بوس يطلع كل مره يصيدونك البيتيز، وكل مره ممل اكثر من اللي قبلها، الا بوس واحد اللي فيه فكره. ما قاعد اقول فكره حلوه ولا لا، بس على الاقل قاعد اسوي شيء غير اني اطق وبس، وودي لو باجي البوسز فيهم افكار. غير ان تصميم العالم خرابيط، ادري ان هالعالم مصمم حق التوصيل مو الاستكشاف، وزي انه في تنويع بالصعوبات اللي تمر فيها لما توصل، مثل صخر او ماي او جبل او ثلج، لازم تتصرف مع كل مكان بطريقه غير. هالشيء حلو ويساعد فكره التوصيل، بس هالاشياء تخلي العالم مصمم عدل حق المشي ومصمم خياس حق كل شيء ثاني. نسوا ان عالمهم فيه تخفي، نسوا ان فيه بلديه خايسه، بس مع هذا كله لو تبي تستكشف بتلقى موارد تجمعها حق كرافتنج، تلقى اغراض جانبيه توصلها، بتلقى ميموري تشيبس اللي واحد منهم تمثال كوجيما برودكشنز مكتوب عليه ليجندري فيديو جيم كرييتر هيديو كوجيما. كوجيما يمدح كوجيما بلعبه كوجيما،
ديث ستراندنج لعبة حيل مملة وطول الوقت رايح وراد بنفس الأماكن اللي يشتغل لها مشاهد صغيرة بكل مكان، وكل ما يشتغل مشهد يكون مقسم حق أجزاء منفصلة، أحتاج أطوف كل جزء من هالمشهد بروح، كل مرة أسوي نفس هالشيء الصغير، كل ما تخلص مهمة، كل ما تتسبح، كل ما تعدل أغراضك، بعدين أرد أكمل على نفس المهمات اللي قاعد أسويها طول اللعبة. مليت. كل شيء أسويه بهاللعبة يا أنه خايس من البداية نفس التخفي والشوتينج، أو إنه يخترب مع الوقت نفس التوصيل والبيتيز، مع قصة ترتيبها غبي وحواراتها خايسة وشخصياتها خايسة. صح القصة تصير أحسن بعد 15 ساعة، بس ليش أحد بينطر 15 ساعة؟ هاللعبة ما كانت تحتاج 40 ساعة، جد المدة هي أكبر مشكلة بهاللعبة، خلت كل شيء بطيء، وكل ما ألعب أكثر كل ما يبين الخياس أكثر. وبعد شنو مشكلة التمثيل؟ جايب ممثلين كبار بس كنا ما لهم خلق. الوحيد اللي أحس إنه جد مهتم هو تروي بيكر، مع ان شخصيته زبالة بس تمثيله ممتاز. منو كان متوقع ان ممثل الالعاب يطلع احسن واحد يمثل بلعبة؟ عجيب والله عجيب. اذا تبي لعبة اغلبها مشي، ترى في العاب حلوة، مو معناها مشي يعني خايسة. في لعبة مثل ابزو ولا وات ريمينز اوف ايديث فينش، واثنينهم يدرون ان لعبة بهالنظام ما تحتاج تكون طويلة، مدتهم ساعتين. صح ديث ستراندنج فيها طرق لعب اكثر، مو كلها مشي، بس شو الفائدة اذا كل شيء خايس؟ وصح هاللعبتين ما فيهم فكرة التوصيل اللي تميز ديث ستراندنج، بس اصلا ما في ولا شيء نفس ديث ستراندنج. بس ليش تبي شيء نفس ديث ستراندنج؟ انا اقدر اقلب الصورة واسوي فيديو كامل كذي واقول شوف سويت فيديو ما في نفسه. اي طبعا ما في نفسه، لان ما حد يسوي نفس خياسه. يمكن لو اللعبة ركزت على سالفة التوازن اكثر وخلتها اعمق بتطلع افضل، ما ادري. يعني مثلا كل ما تلعب تطلع اشياء اكثر، مثلا تتسلق وتقعد تضغط L2 R2 تتوازن وانت قاعد تتسلق نفس المشي، وبس تكون كل اللعبة فكرتها توازن. يمكن تطلع احسن عشان تركز على شيء وتسوي عدل بدال لا تسوي اشياء وايد كلها خايسه. بس حتى مع هذا لازم تكون اقصر، ما يصير لعبه طويله على فكره واحده. يعني مثل جرو هوم، هاللعبه تقريبا بس تتسلق وطلعت حلوه، ما حد قال عنها محاكاه تسلق. او مثلا براذرز A Tale of Two Sons، فكره هاللعبه ان تلعب شخصيتين كل واحد يتحرك بستيك بروح، وكل شيء باللعبه يعتمد على هالفكره. مع الوقت تنضاف اشياء تبني على فكره اللعبه، مثل الحبل هذا اللي اشوف ان ديث ستراندنج المفروض ما تكون عالم مفتوح، ولا لعبه توصيل اغراض حق ناس ما تعرفهم ولا تهتم فيهم. ما ابي. شنو؟ ما ابي يعني ما ابي. شنو اللي ما ابي؟ كل اللي سويته ما بقى شيء ما دعمته وتقول لي ما ابي؟ المفروض تكون لعبة ادفنتشر خطية مدتها اقصر وشخصياتها اقل، وتركز على فكرة التوازن وبس. لعبة تركز على فكرة واحدة ممكن تطلع حلوة لو هالفكرة تطبقت عدل وتطورت مع اللعب وكانت تناسب مدة اللعبة. الحين من بعد سالفة كوجيما وكونامي الطويلة اخرتها انفصلوا وكل واحد سوى لعبة خايسة. بس صراحة لعبة كونامي اخيس. اوكي يعني بشكل عام اللي قاعد اقول انا ديث ستراندنج خايسة، بس في اشياء لازم اقدرها، مثل اعلان حق مشروب طاقة، واعلان حق مسلسل نورمان ريدس. وحلو انهم ضبطوا اشياء صغيرة مثل الاختيار بانك تستعمل الحمام وانت واقف ولا قاعد. الحين فهمت لما كوجيما قال بطلع نوع جديد حق الالعاب، وصدق سواها، طلع لك لعبة محاكاة بول. شنو هذا؟ هذا برج؟ هاللعبة فيها أبراج؟ جرباع